يا جبار اللهم اجبر خاطري جبرا أنت وليه فإنه لا يعجزك شيئا في الأرض ولا في السماء رب اشرح لي صدري وارح قلبي وأزح من قلبي كل خوف يسكنني وكل ضعف يكسرني وكل أمر يبكيني ولا تفجعني في مستقبلي ولا في نفسي ولا في باقي أهلي ولا تعسر أمري وافتح لي أبواب المغلقة بالخير يا جبار اللهم اجبر خاطري جبرا أنت وليه فإنه لا يعجزك شيئا في الأرض ولا في السماء رب اشرح لي صدري وارح قلبي وأزح من قلبي كل خوف يسكنني وكل ضعف يكسرني وكل أمر يبكيني ولا تفجعني في مستقبلي ولا في نفسي ولا في باقي أهلي ولا تعسر أمري وافتح لي أبواب المغلقة بالخير يا جبار اللهم اجبر خاطري جبرا أنت وليه فإنه لا يعجزك شيئا في الأرض ولا في السماء رب اشرح لي صدري وارح قلبي وأزح من قلبي كل خوف يسكنني وكل ضعف يكسرني وكل أمر يبكيني ولا تفجعني في مستقبلي ولا في نفسي ولا في باقي أهلي ولا تعسر أمري وافتح لي أبواب المغلقة بالخير يا جبار اللهم اجبر خاطري جبرا أنت وليه فإن
لا يعجزك شيئا في الأرض ولا في السماء رب اشرح لي صدري وارحق قلبي وأزح من قلبي كل خوف يسكنني وكل ضعف يكسرني وكل أمر يبكيني ولا تفجعني في مستقبلي ولا في نفسي ولا في باقي أهلي ولا تعسر أمري وافتح لي أبواب المغلقة بالخير يا جبار اللهم اجبر خاطري جبرا أنت وليه فإنه لا يعجزك شيئا في الأرض ولا في السماء رب اشرح لي صدري وارحق قلبي وأزح من قلبي كل خوف يسكنني وكل ضعف يكسرني وكل أمر يبكيني ولا تفجعني في مستقبلي ولا في نفسي ولا في باقي أهلي ولا تعسر أمري وافتح لي أبواب المغلقة بالخير يا جبار اللهم اجبر خاطري جبرا أنت وليه فإنه لا يعجزك شيئا في الأرض ولا في السماء رب اشرح لي صدري وارحق قلبي وأزح من قلبي كل خوف يسكنني وكل ضعف يكسرني وكل أمر يبكيني ولا تفجعني في مستقبلي ولا في نفسي ولا في باقي أهلي ولا تعسر أمري وافتح لي أبواب المغلقة بالخير